السلام عليكم، مرحبا بكم في لا دوزيام فيديو ديال لانفورماتيك دو جيستيون. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا لا دوزيام شابيتر لي لونغاج اس كيو ال. في لا بروميير فيديو كنا شفنا لا ميثود موريس. قلنا لا ميثود موريس واحد لا ميثود كنكريو بها دي باز دوني اترافير دي زيتاب. هاد لي زيتاب كاملين شفناهم في لا فيديو اللي قبل اللي هما الام سي دي الام ال دي والام بي دي. موراها كنكونوا كرينا واحد لا باز دو دوني. دابا غادي نشوفوا شنو هي لونغاج اس كيو ال، شنو هي اللونغاج اس كيو ال فين نحتاجوها. الوغ في هاد لا فيديو هذا غادي نشوفوا شنو هو ان سيستيم دو جيستيون دو باز دوني، شنو هي لونغاج اس كيو ال، شنو هما لي كوموند اللي غادي نستعملوهم في هاد لونغاج اس كيو ال. الوغ هاد لونغاج اس كيو ال كاين فيها بزاف ديال لي كوموند، حنا ما نستعملوش ما نشوفوش لي كوموند كاملين، غادي نشوفوا غير لي كوموند دو باز، غير اللي خصكم تعرفوهم نتوما. ما نشوفوش لي كوموند كاملين، نشوفو غير لي كوموند دو باس بحال سيليكت وير انسرت ابديت ديليت اكسيتيرا. هادو هما لي كوموند دو باس اللي غادي نستعملوهم في هاد لونغاج اس كيو ال. الوغ شنو هو سيستيم دو جيستيون دو باز دوني؟ حنا قلنا كرينا واحد لا باز دوني. الوغ دابا شنو هي ليطاب لي موراها؟ كيفاش غادي موديفي لي دوني في هاد لا باز دوني، كيفاش نقدر نافيشي هاد لي دوني، كيفاش نقدر نامبريميهم، كيفاش نقدر نمسح شي دوني من هاد لاباز دوني، كيفاش نقدر نزيد شي دوني على هاد لاباز دوني اكسيتيرا. هاني كيجي الدور ديال السيستيم دو جيستيون دو باز دوني. السيستيم دو جيستيون دو باز دوني كيكون واحد لوجيسيال كيمكننا باش نعدلو هاد الشيء هذا كامل اللي قلنا، كيفاش نقراو هاد لاباز دوني، كيفاش نموديفيو نطريو نترانسفورميو اولا نامبريميو هاد لي دوني. كاينين بزاف ديال لي لوجيسيال ديال هاد السيستيم دو جيستيون دو باز دوني اللي كنستعملوهم في باش كنجيو نعملو هاد الموديفيكاسيون اللي هما باغ اكزومبل ماي اس كيو ال، بوست غري اس كيو ال، اس كيو ال لايت اكسيتيرا. هادو هما لي لوجيسيال كيستعملوهم في لا جيستيون دي باغ اكزومبل عندي واحد لا باز دوني. قلنا لا باز دوني كيكونوا فيها كتكون غير من دي طابلو. الوغ شاك طابلو ديالاش باغ اكزومبل عندي الطابلو ديال لا طابل كليون، لا طابل برودوي، لا طابل ادريس اكسيتيرا. عندي بليزيور طابل. الوغ هادي هي لا باز دوني. عندي كتكون لا باز دوني كيكونوا فيها غير دي طابلو. هاد لي طابلو كيكونوا فيها لي زانفورماسيون اللي عندي. باغ اكزومبل عندي لا الطابلو ديال كليون كيكونوا فيه باغ اكزومبل عندي اي دي برينون لو نون فيل. هاد اي دي برينون لو نون فيل هادو هما لي بروبريتي اللي كنا كنعملوهم في لا ميثود موريس في الام سي دي والام بي ام ال دي والام بي دي. الوغ هادو هما لي بروبريتي اللي كنا كنكتبوهم في داك لي زونتيتي اكسيتيرا. هادو هما لي بروبريتي اللي كيكونوا عندي كيرجعوا دي طابل، كيرجعوا دي كولون. الوغ شاك لين كيكونوا فيها دي زانفورماسيون باغ اكزومبل ديال واحد كليون، شنو هو لو برينون ديالو، لو نون، لادريس، لا فيل اكسيتيرا. الوغ هنايا هذا هو ليكزومبل ديال واحد لا باز دوني. دابا حنا عندنا هاد لا باز دوني، كرينا هاد لا باز دوني فيها لي زانفورماسيون، ولكن كيفاش غادي نافيشي هاد لي زانفورماسيون؟ كيفاش نقدر نافيشي واحد لانفورماسيون مع هاد لي دوني هادو كاملين؟ الوغ انا خصني غير باغ اكزومبل خصني نعرف لي كليون اللي عندي في لونتربريز. الوغ انا عندي واحد لا باز دوني، كيفاش خصني نافيشي هاد لي كليون، غير لي كليون؟ الوغ هنا كيجي الدور ديال لي كوموند. الوغ كنكتبوا دي كوموند ولا كتسمى لا ريكيت اس كيو ال اولا لي كوموند. هاد لي كوموند ملي كنكتبوهم هما كيافيشيونا اولا كنعملوا هاد لي مانيبيولاسيون غير اترافير دي كوموند. باغ اكزومبل بغيت نافيشي لي نون برينون ديال لي كليون، ما بغيتش نافيشي لي كليون لي زانفورماسيون ديال لي كليون كاملين، بغيت نافيشي غير لو نون و برينون. اولا باغ اكزومبل في لي برودوي بغيت نافيشي غير لو نون و بري ديال لي برودوي، ما بغيتش نافيشي كاتيجوري ولا ستوك ولا شي حاجه اخرى، بغيت نافيشي غير لو نون و بري ديالهم. الوغ هنايا كيفاش نقدر نعمل هاد لي موديفيكاسيون، اولا كيفاش نقدر نمسح شي كليون ولا شي برودوي، كيفاش موديفي شي ادريس، كيفاش نقدر نزيد شي كليون. هادو هما لي كوموند اللي غادي نشوفهم اولا لي موديفيكاسيون اللي غنشوفوهم في هاد لا فيديو هادي. قلنا كيفاش كنعملوا هاد لي موديفيكاسيون، قلنا اترافير دي كوموند اس كيو ال. كاينين بزاف ديال لي كوموند، حنايا غادي نستعملو غير لي كوموند دو باس، كوموند مانيبيولاسيون دي دوني. غنستعملو غير لي كوموند دو باس، غير اللي نحاولوا باش نفهموا شنو هي لونغاج اس كيو ال. الوغ
غنشوفو غير لي كوموند باغ بحال سيليكت انسيرت ابديت ديليت بيتوين وير. هادو هما لي كوموند اللي غادي نشوفوهم في هاد الفيديو. هادو هما كيتسموا لي كوموند دو باس. غنبداو بلا بروميير كوموند اللي هي لا كوموند سيليكت. شنو هي لا كوموند سيليكت؟ سيليكت كتمكننا باش كنافيشيو لي دوني اترافير واحد طابل. عندي بليزيور طابل. الوغ عندي واحد لا باز دوني فيها دي طابل. انا بغيت نافيشي غير واحد لا طابل بايزون. كيفاش نقدر نافيشي؟ نكتب هاد لا كوموند اللي هي سيليكت. كيفاش كنكتب هاد لا كوموند؟ ما نكتبش غير سيليكت وصافي. الوغ كنكتب سيليكت هادي كتسمى لا روكيت. كيفاش كنكتب هاد لا كوموند هادي؟ نكتب سيليكت لو نون دو شون. كيفاش لو نون دو شون؟ هو لو نون ديال لو كولون اولا لي نون ديال لو كولون اللي عندي في هاد لا طابل هادي. انا بغيت نافيشي غير لو نون ديال باغ او لي برينون ديال لي كليون. بغيت نافيشي غير لي برينون ديال لي كليون. كيفاش نقدر نكتب هاد لا كوموند ولا كيفاش نقدر نكتب هاد لا روكيت؟ نكتب سيليكت برينون. الوغ هذاك هو كولون غتافيشا غير لي كولون ديال لي برينون، ولكن ماين غادي تافيشا. الوغ يقدر يكون عندي بليزيور طابل فيهم واحد كولون اسمه برينون. الوغ شمن كولون غادي تافيشا؟ الوغ خصنا ضروري نقولوا له شمن كولون شمن طابل غنافيشيو هاد لي دوني هادو بشمن طابل. الوغ كنكتبو سيليكت برينون باغ فروم لو نون دو طابلو او لو نون دو طابل. الوغ شمن طابل غنهزو هاد لا كولون هادي ولا غنافيشيو هاد لو كولون هادي باغ فروم كليون. الوغ الا بغيت نافيشي غير لي نون ديال لي كليون اللي عندي، الوغ غنكتب سيليكت برينون فروم طابل. هادي كتسمى لا روكيت. لا روكيت اس كيو ال باش نقدر نافيشي لي برينون ديال لي كليون اللي عندي. باغ اكزومبل عندي لا طابل كليون فيها لي بروبريتي اي دي برينون فيل. انا بغيت نافيشي دابا لي فيل ديال لي كليون، غير لي فيل. بغيتش نافيشي لي برينون، بغيتش نافيشي لي نو ولا شي حاجه اخرى، غير لي فيل. كيفاش كنكتب هاد لا روكيت باش كنافيشي هاد لي فيل؟ كنكتب سيليكت هي افيشي ولا سيليكسيوني فيل. ولكن فيل الا تشوف تقدروا تجبروها في لا طابل كليون، تجبروها في لا طابل ادريس. الوغ شمن فيل اللي عطلانا؟ الوغ خصنا نعرفوا شمن الطابل غنهزو هاد لي فيل. الوغ كنهزوهم لا طابل كليون، حنا خصنا لي فيل ديال لي كليون. الوغ هنايا كنكتب سيليكت فيل فروم كليون. الوغ هنايا شنو غيتافيشا؟ هادي هي كتسمى لا روكيت. شنو غيتافيشا غير لي فيل ديال لي كليون، غير لي فيل ديال لي كليون. هادشي اللي غادي يتافيشا. هاد الجهه ديال الشمال فيها هادي لا باز دوني بايزون، ولكن اللي غادي يتافيشا هي الجهه ديال اليمين، هذاك اللي كيتافيشا حداك. الوغ غادي يتافيشاو غير لي فيل. ولا اكزومبل اخر، انا بغيت نافيشي دابا لو نون او برينون دو كولون ما عطيتهم، بغيتش نافيشي غير واحد كولون. الوغ بغيت نافيشي دو كولون. كيفاش نقدر نافيشي دو كولون على 3 كولون؟ ساهله. كنكتبوا لا روكيت كتكون فيها دائما كنبداو بالسيليكت حيت افيشي. شنو غنافيشيو؟ غنافيشيو باغ اكزومبل لو نون او برينون. نكتبوا سيليكت برينون فيرغول نون. داكوغ. الوغ خصنا كنزيدو كنكتبوا لي كولون حدا بعضياتهم، ولكن كنفرقوهم بفيرغول ماشي اسباس ولكن فيرغول. سيليكت برينون فيرغول نون. ولكن مين غادي نافيشيو هاد لي دوني هادو؟ قلنا من لا طابل كليون. الوغ فروم كليون. هادي هي لا روكيت اس كيو ال الا بغينا نافيشيو دو كولون اون ميم طون. الوغ هنايا من لا طابل كليون سيليكت برينون فيرغول نون فروم كليون. شنو غادي يتافيشا؟ هانتوما تشوفوا معنا يتافيشاو غير لي برينون اي لي نون ديال لي كليون. الوغ ما يتافيشوش حاجه اخرى، يتافيشاو غير لي نون و لي برينون. دابا الا بغيت نافيشي واحد لا طابل بلي كولون ديالهم كاملين ولا لي بروبريتي كاملين، خصني بالاي دي برينون لو نون فيل بلي بروبريتي كاملين، تليفون لادريس فاكس اكسيتيرا.
بلي زانفورماسيون كاملين. الوغ شنو خصني نكتبو؟ واش نكتب هاد لي الاسماء ديال لي كولون كاملين؟ نو، نكتب غير ايطوال. كيفاش ايطوال؟ غير النجمه. الوغ كنكتب سيليكت ايطوال فروم كليون. هاد لا روكاد هادي كتمكنني ماين باش كنافيشي لا طابل كامله بلي زانفورماسيون ديالها كامله. الوغ ما نافيشيش غير لو نو ولا لو برينون ولا لي فيل ولا التليفون ولا غنافيشي لا طابل كامله بكلشي ديالها بلي زانفورماسيون ديالها كامله. الوغ بهاد لا روكاد سيليكت ايطوال فروم كليون غادي تافيشا لا طابل كامله. دابا الا بغيت نافيشي غير لي كليون اللي ساكنين في واحد المدينه، باغ اكزومبل لي كليون اللي كاينين في باري. ما بغيتش نافيشي لي كليون اللي ساكنين في شي مدينه اخرى، غير لي كليون ديال مدينه ديال باري. الو ما خصنيش نافيشي لي كليون كاملين. هنا كندخلوا واحد كوموند اخرى ديال كونديسيون. حنا دخلنا دابا كونديسيون شنو هي اننا ما نافيشوش كلشي، نافيشيو غير لي كليون اللي ساكنين في باري باغ اكزومبل. هنا كندخلوا واحد الكوموند ثاني اللي هي كتسمى لا كوموند وير. لا كوموند وير كنستعملوها ملي كنجيو كنزيدو شي كونديسيون، كتكون عندي شي كونديسيون. كيفاش كنكتبوا هاد لا روكيت؟ كنكتبوا سيليكت فحال الاولى سيليكت لو نون دو شون فروم لو نون دو طابلو، ولكن كترجع للسطر كتكتب وير كنزيدو واحد كونديسيون. شنو هي؟ باغ اكزومبل لا فيل غادي تافيشونا غير لي كليون اللي كاينين في باري. في هاد ليكزومبل اللي عندي هنايا في باري. الوغ هنايا شنو كنكتب فيل ايغال باري. نشوفو في هاد ليكزومبل عندي لا طابل كليون هي هادي، لي بروبريتي اللي عندي فيها هما اي دي لو نون لو نومبر دو كوموند ولا فيل. الوغ انا ما بغيتش نافيشي لي كليون كاملين، انا بغيت نافيشي غير لي كليون اللي ساكنين في باري، هادوك هما اللي كيهموني دابا. الوغ كيفاش غادي نكتب لا روكيت باش نافيشي هاد لي كليون اللي ساكنين في باري؟ الوغ كنبداو اول حاجه بالسيليكت. الوغ افيشي شنو غادي نافيشيو لو نون ديال لي كليون او غادي نافيشي لا طابل كامله بلا، ولكن كونديسيون اللي عندي هي انهم يكونوا ساكنين في باري. نافيشي لا طابل كامله يعني سيليكت ايطوال فروم شمن طابل. عندي بليزيور طابل، ماشي غير اللي كتبان لكم هنايا، بليزيور طابل عندي كليون برودوي ادريس اكسيتيرا. الوغ انا خصني غير من لا طابل كليون. الوغ سيليكت ايطوال فروم كليون. الا وقفنا هنايا شنو غادي تافيشا لا طابل كليون كامله. انا ما خصنيش لا طابل كليون كامله، خصني غير لي كليون اللي كاينين اللي ساكنين في لا فيل باري، الوغ في المدينه ديال باري. الوغ هنا دخلنا كونديسيون نكتبو شنو؟ وير فيل ايغال باري. هادي دائما كتكتب بحال هيدا ايغال باري. الوغ هنا لي كونديسيون كيفاش كنكتبوهم؟ كنكتب دائما وير كونديسيون الا كانت باغ اكزومبل بالحروف بحال هيدا باري، كنكتبو ديك لي زابوستروف حدا بعضياتهم بين لي زابوستروف. هاد كونديسيون هادي الا كانوا الارقام ما كنكتبوش هاد ابوستروف، كنكتبوها عاديه. باغ اكزومبل لو نومبر دو كوموند كيساوي 3، ماشي اونتر ابوستروف 3. ولكن ملي كتكون الحروف بحال هيدا كنكتبو فيل ايغال اونتر ابوستروف باري. هنا شنو غادي تافيشا لا طابل كامله ديال الكليون، ولكن ما غاديش تافيشاو لي كليون اللي ساكنين برا باري اللي ما كاينينش في باري. الوغ ها كيفاش غادي تافيشاو. ها هما عندي دو كليون ساكنين في باري، اخرين ساكنين خارج باري. الوغ هنايا تافيشاو غير لي كليون اللي كاينين في باري. هادي كيفاش كنستعملو هاد لا كوموند وير. نقدروا باغ اكزومبل عندي في هاد ليكزومبل هذا شنو عندي كليون، عندي لو نون ديالو لو نومبر دو كوموند و فيل. انا بغيت نافيشي باغ اكزومبل غير لي كوموند او لي كليون اللي عندهم كوموند اكثر من 3.
من 3 ديال لي كوموند. لو نومبر ديال لي كوموند اختار من 3. ما نكتبوش وير لو نومبر كوموند ايكال ا 3. نو، خصنا نكتبو سوبيريور ا 3. سوبيريور ما كتكتبش سوبيريور، نكتبو الرمز ديال سوبيريور اللي هما هذا في هاد الطابلو. هاد الطابلو كيجمع لي زوبيراتور دو كومباريزون كاملين غنستعملوهم. ايكال الا كنا خصنا ايكال نكتبو تساوي، با ايكال كنكتبو هيدا، اولا supérieur à inférieur à supérieur ou égal. Par exemple انا خصني افيشي لي كليون اللي عندهم لو نومبر دو كوموند كيساوي اولا اكثر من 3. الوغ الا كتبنا غير اكثر من 3 ما داخلاش. الوغ هذيك لي كوموندات 3 ديال لي برودوي 3 ديال لي كوموند ما غاديش يتافيشا لنا، يتافيشا غير اللي فوق 3 4 5 6 اكسيتيرا. الوغ هنا الا كتبنا supérieur ou égal يعني supérieur ou égal عاد حتى ديك 3 عاد تدخل مع التافيشا مع هاد لاباز دون. شوف واحد كوموند ولا دو كوموند اخرين كيجيو مع عطيتهم، الاغلبيه ما عطيتهم ولا كيجيو هما دائما كيجيو مع لا كوموند وير اللي هما اند اي اور. هاد اند اي اور كنستعملوهم باش كنجمعوا دو كونديسيون ولا كنفرقوا بيناتهم، ولا المهم كنحتاجوهم ملي كيكون عندي دو كونديسيون. باغ اكزومبل ملي كيكون عندي باغ اكزومبل اند الا بغينا عندي واحد لا كونديسيون وبغيت تحقق لا كونديسيون اخرى، الوغ خصنا دو كونديسيون او ميم طون تحققوا في دقه واحده، الوغ كنستعملوا اند. اور الا بغينا عندي دو كونديسيون ولكن الا كانت الاولى محققه الثانيه ماشي ضروري، ولا الثانيه الاولى ما كايناش الثانيه تحقق، الوغ هذه هي لا كوموند اند الاولى، هذه لا كوموند اور. ويقدروا يكونوا مع بعضياتهم، كيفاش مع بعضياتهم يقدروا يكونوا داخلين بجوج بهم، اللي هما باغ اكزومبل عندي لا كوموند الاولى خاصها تحقق لا كوموند الاولى، ودو كوموند الثانيين اللي هما لا كونديسيون الاولى خاصها تحقق، ولي دو كونديسيون اللي موراهم وحده فيهم اللي تقدر تحقق فيهم. الوغ هنا يقدروا نستعملوهم جوج بهم. هادشي هذا كيفاش غتفهموا بليكزومبل. كيفاش هاد ليكزومبل عندي باغ اكزومبل عندي واحد لا طابل برودوي. لا طابل برودوي فيه لي بروبريتي اي دي لو نوم كاتيجوري ستوك بري. الوغ دابا الا بغيت نافيشي لي برودوي، نافيشي لا طابل برودوي بلي بروبريتي ديالهم كاملين، ولكن عندي واحد لانفورماسيون. عندنا ستوك انا كاتيجوري تكون هي انفورماتيك. هنا الا شفنا كاين انفورماتيك كاين فورنيسيون، الوغ غنافيشي غير كاتيجوري انفورماتيك. غنزيد كونديسيون اخرى وستوك يكون صغير على 20. الوغ عندي ستوك 5 32 16 147. الوغ كونديسيون الاولى اللي هي كاتيجوري خصها تكون انفورماتيك، كونديسيون الثانيه هي ستوك صغار من 20. الوغ الا بغينا نحققوا بغينا افيشيو اول حاجه خصنا افيشيو لا طابل برودوي كامله بلي بروبريتي ديالهم كاملين اي دي لو نو كاتيجوري ستوك بري. كاتيجوري تكون انفورماتيك. الوغ شمن لي برودوي اللي غادي تافيشيو غير لورديناتور كلافي سوري. الوغ هما اللي غادي تافيشيو في لا باز دوني، الوغ غادي تافيشيو وحدها. ولكن كاين واحد انفورماسيون كونديسيون اخرى اللي هي ستوك يكون قل من 20. الوغ ما نافيشيوش لي برودوي كاملين اللي عندنا ديال انفورماتيك، نافيشيو غير لي برودوي انفورماتيك ولكن ستوك ديالهم يكون قل من 20 اللي هما كاين هنا 5 32 16. 5 قل من 20 32 اكثر من 20 16 قل من 20. الوغ غادي تافيشيو غير هاد لي دو برودوي اللي هما اورديناتور ولا سوري. الوغ الا كتبنا هاد لا روكيت كيفاش غنكتبوها؟ اول حاجه سيليكت، انا بغيت نافيشي لي بروبريتي كاملين. الوغ ما خصنيش نافيشي غير لو نو او كاتيجوري ولا شي حاجه، خصني نافيشي كاملين. الوغ كنكتبو بما انا بغيت نسيليكسيوني تو كنكتب سيليكت ايطوال. مين غادي نسيليكسيونيو هاد لي دوني ولا هاد لي بروبريتي كنسيليكسيونيو من لا طاب برودوي. الوغ سيليكت ايطوال فروم برودوي. كونديسيون اللي عندي قلنا كاتيجوري خصها تكون انفورماتيك، ها هي وير كاتيجوري ايكالا انفورماتيك. ولكن عندي كونديسيون اخرى اللي هي ستوك انفيريور 20. الوغ هنايا اند كنزيدو هنايا اند ستوك انفيريور 20. الا لاحظتوا معايا هنايا انفورماتيك كتبناهم اونتر ابوستروف، ولكن 20 لا،
داكشي اللي قلنا قبل. قلنا لي كونديسيون اللي كيكونوا بالحروف كنقسموهم اونتر ابوستروف، ولكن بالارقام ما كنقسموش الابوستروف مره. الوغ شنو غادي يتافيشا؟ قلنا غادي يتافيشاو غير لي برودوي اللي عندهم كاتيجوري انفورماتيك وستوك قل من 20 اللي هما هادو اللي تافيشاو قبل نداو. هادي لوبيراتور اند. نشوفو لوبيراتور اور اللي هي او تافيشا هذا او لا هذا. هادي كونديسيون تقدر تحقق هاد الكونديسيون هادي او لا هادي، نبقاو في نفس ليكزومبل، نفس برودوي، نفس كلشي. لا طاب برودوي شنو بغيت نافيشي؟ بغيت نافيشي لو نون اورديناتور. الوغ هنايا بغيت نافيشي غير لو برودوي اورديناتور اولا كلافي. الوغ هنايا بغيت نافيشي لي برودوي اللي اسمهم اورديناتور اولا كلافي. الا ما كانش اورديناتور غتافيشا كلافي، الا ما كانش كلافي غتافيشا اورديناتور. الوغ كيفاش نكتبوها؟ اللي هي سيليكت ايطوال، يعني نسيليكسيونيو كلشي لا طابل كامله، لا طابل برودوي فروم برودوي. ولكن لي كونديسيون شنو هما؟ غنسيليكسيونيو يا اما لورديناتور يا اما كلافي. بما انهم تحققوا بجوج بيهم غادي تافيشاو بجوج. الا ما كانش عندي كلافي ما تافيشاش كلافي، تافيشا اورديناتور. الا ما كانش عندي اورديناتور تافيشا غير كلافي. الا كانوا بجوج غادي تافيشاو بجوج. مفهوم؟ هذه هي لوبيراتور اور. الا بغينا نجمعوهم مع بعضياتهم، الا كانوا جوج ديال لي كونديسيون ولا 3 كونديسيون مع بعضياتهم، باغ اكزومبل بغيت نسيليكسيونيو اولا نافيشيو لي دوني ديال لا طابل برودوي كاملين. لي كونديسيون شنو هما؟ نقول لكم لي كونديسيون اول حاجه كاتيجوري خاصها تكون انفورماتيك وستوك صغار من 20 انفيريور 20. الوغ هنايا كونديسيون الاولى كاتيجوري خاصها تكون انفورماتيك وستوك قل من 20. الا هذه كونديسيون الاولى، الا ما تحققش هاد الكونديسيون هادي نشوف كونديسيون الثانيه. الا ما كانش عندي كاتيجوري انفورماتيك وستوك قل من 20 خصني افيشي اش؟ كاتيجوري فورنيتور وستوك قل من 200. قل من 200. الوغ هنايا كيفاش بغيت نافيشي؟ قلنا في الاول غنافيشي كاتيجوري انفورماتيك غير لي انفورماتيك وستوك يكون قل من 20. ها هما ستوك قل من 20 اللي هما 5 و 16 في كاتيجوري انفورماتيك. الوغ غادي تافيشيو غير اورديناتور وكلافي. اولا الا ما كانوش عندي هادو نافيشي فورنيتور ولكن ستوك قل من 147. الا كانوا بجوج بيهم غادي تافيشيو كاملين. الا كانت غير واحد كونديسيون غتافيشيو واحد كونديسيون. الوغ كيفاش غنكتب هاد لا روكي؟ قلنا اول حاجه غنسيليكسيونيو لي بروبريتي كاملين من لا طاب برودوي. الوغ غنكتب سيليكت فروم برودوي. كونديسيون اللي عندي هي كاتيجوري تكون انفورماتيك وستوك قل من 20. هذه الكونديسيون الاولى. الوغ كنكتب اونتر بارونتيز كاتيجوري ايغالا انفورماتيك اند ستوك انفيريور 20. الا ما تحققش هذه الكونديسيون نشوفوا الكونديسيون الثانيه اللي هي اور كاتيجوري فورنيتور اند ستوك انفيريور 200. الوغ هنايا عندي دو كونديسيون. الا ما تحققش الاولى تحقق الثانيه، ما تحققش الثانيه تحقق الاولى. الا كانوا بجوج بيهم عايز افيشاو بجوج بيهم. الوغ هنايا شنو غادي تافيشاو في نظركم؟ حنا اول حاجه الكونديسيون الاولى هي كاتيجوري انفورماتيك. شنو غادي تافيشا في انفورماتيك؟ الا كتبنا غير كاتيجوري انفورماتيك اللي هي اورديناتور كلافي سوري. ولكن عندي كونديسيون اخرى اللي هي ستوك انفيريور 20. انفيريور 20 يعني كلافي ما غادي تافيشاش حتى هو سوبيريور 20. الوغ بقاو لنا هاد جوج اورديناتور والسوري. كونديسيون اللي موراها قال كاتيجوري فورنيتور. عندي واحد فورنيتور اللي هما كرايو ستوك ديالو 147. هنايا خصني غير ستوك قل 200 اللي هو 147. الوغ غادي تافيشا. الوغ شنو غتافيشا الا كتبنا هاد لا روكيت هادي؟ غتافيشاو لورديناتور سوري كرايو. لي دو برودوي الاولى كيحققوا لنا الكونديسيون الاولى وبرودوي الاخرين كيتحقق لنا الكونديسيون الثانيه. هذه هي لا كوموند لوبيراتور اند اي اور. هذه كنستعملوهم دائما في وير الا بغينا
افيشيو شي كونديسيون، ولا عندي دو كونديسيون ولا 3 الا بغينا نجمعو بيناتهم او يتحقق واحده من الاخر. غادي نشوفو كوموند اللي موراها اللي هي بيتوين. شنو هي هاد الكوموند؟ هاد الكوموند هادي كيفاش فين نحتاجوها الا بغينا نافيشيو شي انفورماسيون، بغينا نافيشيو شي انفورماسيون. عندي شي ستوك خصو يكون ما بين واحد كونتيتي وواحد كونتيتي. باغ اكزومبل هي بيتوين، هنا كتبوا بيتوين. باغ اكزومبل عندي ستوك، خصني نافيشي غير لي برودوي اللي عندهم ستوك ما بين 200 و 250. الوغ غادي تافيشو غير لي برودوي اللي عندهم ستوك ما بين 200 و 250. الا كان شي ستوك، الا كان شي برودوي فيه ستوك 100 ما تافيشاش، الا كان فيه 280 ما تافيشاش، غادي تافيشا غير ما بين 200 و 250. كيفاش كنكتبوا لا روكيت؟ لا روكيت اللي هي ساهله. اول حاجه سيليكت لو نون دو شون او لا ايطوال على حسب شنو بغينا نافيشيو، فروم لو نون ديال لا طابل. كونديسيون هي وير دائما ملي كنجيو ندخلو كونديسيون، هاد بيتوين كتخوف كونديسيون حتى هي بيتوين واحد فالور و فالور اخر. الوغ وير لو نون ديال كولون، باغ اكزومبل عندي ستوك خصو يكون بين واحد لا فالور وواحد لا فالور اخرى اللي هي كنكتبو ستوك بيتوين واحد لا فالور اللي هي 200 باغ اكزومبل اند 250. الوغ هنايا تافيشاو غير لي برودوي اللي عندهم ستوك ما بين 200 و 250. شوفوا اكزومبل اخر. عندي واحد لا طابل اوتيليزاتور، لي بروبريتي اللي عندنا هما لا اي دي، لو نون و دات دانسكريبسيون. دونك هنايا فوقاش تسجل عندي لو نون ديال لي اوتيليزاتور ولا دات دانسكريبسيون ديالهم، فوقاش هما تسجلوا. انا شنو بغيت نافيشي هاد الناس هادو اللي تسجلوا ما بين شهر 4 في 1 وشهر 4 في 20. الوغ هنايا هما كاملين تسجلوا في 2012، واحد في شهر 3، اخر في شهر 3 حتى هو، اخر في شهر 4، كل واحد 8 نهار. انا بغيت نافيشي غير الناس اللي تسجلوا في ما بين هاد لا دات هاد اللي هما ما بين 1 شهر 4 2012 حتى 20 شهر 4 2012. الوغ كيفاش نكتب هاد لا روكيت؟ ساهله. غادي اول حاجه خصنا نافيشيو كلشي. الوغ هنايا كلشي يعني ايطوال، سيليكت ايطوال فروم شمن طابل هنايا اوتيليزاتور وير كونديسيون اللي عندي شنو هي؟ ان لا دات دانسكريبسيون خصو يكون ما بين هاد لا دات وهاد لا دات. الوغ وير لا دات دانسكريبسيون كما كتبين في هاد لا كولون خصنا نكتبوا لو نون ديال لو كولون تماك، ما خصوش تبدل شي حاجه. وير قلنا لا دات دانسكريبسيون بيتوين لا دات اللي قلنا اللي هما 1 في شهر 4 2012 ان 20 في شهر 4 2012. الوغ هنايا الا كتبنا هاد لا كوكيت هادي شنو غادي تافيشا؟ غادي تافيشا هاد لا طابل هذا اولا هاد لي دوني اللي عندي اللي هما. دابا غادي نشوفوا واحد كوموند اخرى اللي هي انسرت انتو. هاد لا كوموند هادي شنو كتمكننا باش كنزيدو ولا كناجوتيو لي دوني في واحد لا طابل. الوغ انا عندي واحد لا طابل كليون، بغيت نزيد شي كليون اخر بلو نون برينون ديالو بلا فيل بلا دريس اكسيتيرا. الوغ كيفاش كنكتبوا هاد لا روكيت؟ لا روكيت ما كنكتبوش هنايا سيليكت فروم ولا وير شي حاجه. هنايا في هاد الحاله هادي ما كنكتبوش هاد لا كوموند هادي، كنبداو نيشان انسرت انتو. الوغ هنايا شنو انسرت انتو؟ زعما ناجوتيو فين غادي تاجوتي في لا طابل باغ اكزومبل لا طابل كليون. الوغ انسرت انتو كليون اونتر بارونتيز شنو هما لي كولون اللي غادي نزيدو فيهم هاد لي دوني. باغ اكزومبل لو نون برينون اي لادريس اولا لا فيل، لو نون برينون لا فيل. الوغ هنايا كيفاش غنكتبو هاد لا كوموند اللي هي انسرت انتو كليون اونتر بارونتيز نون برينون ادريس. ما نكتبوش اسباس بيناتهم، غير فاصله، دائما فاصله. قلنا insert into client entre parenthèses prénom virgule nom virgule ville. كنشدو بارونتيز كنرجعو نسطر كنكتبو لي فالور اللي عندي، كنكتبو entre parenthèses عاوتاني
كيما كتبتي لا كولون الاول، الاسم ديال لا كولون الاول كتكتب لا فالور ديالو في الاول، كولون الثاني لا فالور ديالو في الثانيه. وحنايا ماشي دائما خصنا تخرطوهم باش ما يتخرطوكمش هاد لي دوني. شوفوا واحد ليكزومبل. عندي باغ اكزومبل كليون، لا طابل كليون، بغيت نزيد واحد كليون في واحد لا طابل كليون. شنو خصني نكتب؟ كنكتب انسيرت انتو كليون برينون نون فيل لاج لي فالور اللي عندي اونتر بارونتيز. ما نزيدش انا كليون واحد، غنزيد بزاف ديال لي كليون في واحد لا طابل كليون. الوغ كنبداو برينون اللي هو ريبيكا باغ اكزومبل، لو نون ديالها، لا فيل اي لاج. لاج قلنا دائما الارقام ما كتكونش اونتر ابوستروف، حروف دائما ولا كلمات دائما اونتر ابوستروف. كترجع نستراسيون اونتر بارونتيز برينون ديال الكليون الثاني، لو نون ديالو، لا فيل، لاج اكسيتيرا. شحال ما كانوا عندي لي كليون كنزيدهم هنايا. ملي كنكتب هاد لا روكيت هادي كيتاجوتاو هاد لي كليون في لا طابل كليون. هذه هي لا كوموند انسيرت انتو، يعني كنأجوتيو شي انفورماسيون في شي باز دوني او شي طابل عندي في لا باز دو دوني. دابا نشوفو اون اوتر كوموند اللي هي ابديت هي موديفي. كيفاش كنقدر موديفي شي دوني عندي في واحد لا باز دوني ولا في واحد لا طابل. كيفاش نقدر نموديفي حتى ابديت فحال انسيرت انتو. ما كنبداوش بالسيليكت فروم هي الاولى، وير عاد هنا نيشان كنكتبو ابديت. شنو غادي موديفيو؟ شمن طابل غادي موديفيو؟ باغ اكزومبل لا طابل كليون كترجع نكتب سيت زعما شنو نعملو في هاد لا طابل كنكتبو اول حاجه لو نون ديال الكولون، لو نون ديال الكولون باغ اكزومبل برينون ايغال نوفيل فالور اللي هي قلنا عندي واحد لو نون خصني نبدل اولا لادغيس، خصني نبدل لادغيس ديال واحد كليون، او لا فيل خصني نبدل لا فيل ديال واحد كليون. كان ساكن في باغي دابا رجع في تولوز. الوغ كيفاش خصني نعمل؟ كنكتب ابديت كليون، يعني غادي موديفي هادشي هادي كامل في لاطاب كليون. سيت فيل ايغال، الوغ هذا فين رجع ساكن؟ رجع في تولوز. الوغ كتكتب ايغال تولوز، ولكن شمن كليون اللي غادي نموديفيو له هاد لا فيل ديالو؟ شمن كليون فيهم؟ عندي بزاف ديال لي كليون. انا كتب غير لو نون ديال لو كولون اللي هو لا فيل. شمن فيل ديال من؟ خصنا نكتبوا له كونديسيون اللي هي وير باغ اكزومبل اي دي ديال الكليون شحال 32 33 3 7. الوغ وير اي دي ايكالا ا 3 باغ اكزومبل. الوغ داك السيد اللي عنده اي دي 3 غتبدلوا لا فيل ديالو من باغي لتولوز. هذه هي لا روكيت او لا كوموند ابديت. اكزومبل عندي واحد كليون اللي هو عنده اي دي 2، عنده اي دي جوج. خصني موديفي لادريس ديالو كامله اللي هي غو فيل كود بوستال كامله خصها تبدل. الوغ كيفاش غادي نموديفيو هاد لادريس ديالو؟ اول حاجه قلنا نكتبو ابديت شمن لا طابل كليون سيت شنو خصنا موديفي لا غو، لا فيل، كود بوستال. لا غو ايكالا كنكتبو نوفيل غو اللي خصنا نبدلوه، هذيك اللي خصنا نبدلوه ما كنكتبوش، كنكتبو ليه جديد. لا فيل جديده عاوتاني، كود بوستال ديال ديك لا فيل هذيك ديال من ديال كليون الثاني اللي عنده اي دي 2 وير اي دي ايكالا 2. هنايا الا كتبنا هاد لا روكيت كتكون تبدل لادريس ديال هاد كليون هذا كما كتشوفوا عندنا في هاد ليكزومبل. نشوفوا اخر كوموند اللي هي ديليت ولا سوبريمي. باينه من الاسم ديالها الوغ كنسوبريميو شي دوني. حتى هي ما كنكتبوش شي سيليكت فروم شي حاجه، نكتبو نيشان ديليت. هاد ثلاثه ديال لي كوموند كنكتبوهم هما الاولى، ما كنكتبوش شي سيليكت. الوغ كنكتبو ديليت فروم ولا سوبريمي مين، سوبريمي من لا طاب باغ اكزومبل كليون. شنو غادي سوبريميو شي كليان كامل غنسوبريميو. الوغ وير اي دي ايكالا ا 20 الى بغيتو على حسب شمن كليون بغينا نمسحو لي دوني ديالو. باغ اكزومبل عندي اوتيليزاتور، عندي لا طابل اوتيليزاتور، بغيت نمسح لي زوتيليزاتور
اللي عندهم اللي تسجلوا قبل من 10 في شهر 4، من 10 في شهر 4. الوغ الناس اللي تسجلوا قبل من شهر 10، من 10 في شهر 4 شكون هما؟ هو كليون الاولاني والثاني. حيت هذاك واحد الاولاني تسجل في شهر 2 اخر في شهر 4، ولكن في 3 في الشهر، ماشي في قل من شهر من 10 في شهر 4. الوغ دوك الاولى خصني نمسحهم. الوغ غنمسح لي كليون كاملين اللي تسجلوا لنا قبل من هاد لا دات. الوغ شنو غنكتبوا؟ لا روكيت غتكتب ديليت فروم لا طابل شنو اسمها utilisateur وير لا دات دانسكريبسيون قلنا انفيريور هذيك لا دات قلنا اللي هو 10 شهر 4 2012. هنايا الا كتبنا هاد لا روكيت يكونوا تمسحوا لنا لي كليون اللي عندهم اللي تسجلوا لنا قبل من هاد لا دات. هادو هما لي كوموند دو باز ديال اللونغاج SQL. قلنا ديال اللونغاج SQL، اللونغاج SQL هي واحد اللونغاج كتمكننا باش كنعملو مانيبيولاسيون في لا باز دوني. كنقدر موديفي سوبريمي افيشي نعمل دي موديفيكاسيون في هاد لا باز دوني هادي. هذا هو الدور ديال لونغاج SQL. والسلام عليكم.